بسم الله. العن يا رب امك. هلوسه، يا رب هلوسه، يا رب هلوسه. أبوك. يا ساتر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله شباب، مقطع جديد، لعبة خالتي فاطمة. هي اسم اللعبة خالتي، بس هي مو خالتي، هي اللعبة اسمها خالتي بس مو خالتي، هي خالتي فاطمة. جايك خالتي فاطمة، الا ذبك بالسجن، والله الا ذبك بالسجن ولك بربوق. بتقعدين راح وجهك، بتقعدين راح بتبطلين سوالفك بربوق. جايك جايك، صبري جايك. اوكي شباب، هذا هنا ورسبنا بيت خالة فاطمة الحبابة، مو الحفافة، حبابة. هسه انت من البداية اختصرها، اكسر الجامة واطلع. صعبة؟ مو صعبة. هاي طبعا هنا اول ما شغلت اللعبة كنت غير اجربها اشوفها، ماكو شو ما سويت، بس هنا رسمت انظمها، اسوي نفسي ما شفته. ضمه ضمه. ايوه شباب رسبنا طبعا هسه. هسه عندنا ذني دعافيس اخذناها، كتاب، هاي جنطة. اوكي inventory. شنو الصوت؟ شنو هاي؟ كعك دجاج دجاج. شنو هاي؟ دوامي. ادويتي مخلصة. شنو؟ احكي احكي. ادويتي لي زمان ما اخذتها. اي اخذ لعد، اخذ ولك. يو ادويتي مخلصة لي زمان ما اخذتها. اي خذ ولك. تروح اقرأ للي بيلاقي رسالة انا بكون I am dead، بس انها اللي كانت بذلك بالغرفة. الموضوع يخوف هنا. خالة فاطمة مرة اخذتني علشان توريني الطيور كيف تسوي جراحة على جثة، فسرقت مشرط من الغرفة العمليات وهي ما انتبهت. لما سرقته المشرط قدرت تفتح فيه الباب بالغرفة وحاولت أهرب، بس ما قدرت أهرب لأن خالة فاطمة كل شوي تحوسل في البيت، يعني تفتر. مو قلت لكم خالة فاطمة هاي مو خوش. في البيت أنا خبيت المشرط عند السرير تحت الصناديق، حاولت تفتح الباب وتهرب من الباب إلى الشارع، بس انتبه لا تصيدك المجنونة في البربور. اوكي صناديق هاي اساسا انا ما ادري فيه. اوكي شنو هاي؟ عيادة وفروات. بيكم ولكم انت كل شوية تتقرقعون. وعد بسم الله. فروات نفسية، فرصة، chance. اوكي هسه هنا اوكي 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 هنا ماكو شي. شنو هذا؟ راديو. نزل شعرك. عزلنا. اوكي شنو هاي؟ دي. فتحت؟ فتحت يمكن. شنو هاي؟ مقلوب. افتح. ما يتخوف هاي. شلون تحجي؟ شلون صحة؟ بسم الله. ذكر بعد ثلاث تامات. شنو هاي؟ مين انت؟ انا عبد الله. شلون طلعت؟ وش تسوي؟ ارجع ارجع غرفتك بسرعة، نشوفك الكلمة هذي. بس دقيقة دقيقة دقيقة. شفت دانا وش صار فيها؟ ايش بيها؟ امس كانت تصارخ. اي؟ رح شوف غرفتها وش صار عليها وتعال علمني. وين يا وين؟ بسم الله بسم الله. مغفر. خذ خذ. اوكي شنو ابو خور؟ اقرأ. رقم المندوب 50536، باقي مختفي. جاوب. بسم الله. ما هاي باب. صدق يبكي واحد. بسم الله. ماكو شي هنا. مقفل، شنو مفتوح؟ قاعد اخاف منها والله. بسم الله. انا على ابوك. ماكو شي مفتوح، كله مسدود، كله مقفول. ليش خالة طلعي؟ بابا اللي يسوي لي شي. في احد؟ العن امك يا ابن الكلب. في احد؟ يا قلبي. والله يا العجيز لا صيدك لا توطى في بطني. خرعتني. شنو؟ خذ سمعت مفتاح غرفة العمليات. شنو؟ افتح. خذ. يو بخاخ، يصير اقدر ابخ في وش خالة فاطمة. ايه حلو. وشنو هذا؟ عبالي موزة يابسة. بسم الله. وشنو هذا؟ من هذا؟ خالو فاطم؟ شنو الكتالوج؟ خذ خريطة البيت. طيب ما داخل. ماكو شي هنا. طفى الطبلون، يا طبلون. طلع عن ابوك. شغل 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 شغل. يبا صار يجيبون بابا مال الخرا. روح شباب بسرعة ولا تضيع وقت. وين في غرفة خريان؟ بسم الله. شلون اكسر هذا؟ وين غرفة قندرة دانا؟ شنو هذا؟ ها حجي شلونك؟ قاعدة مو بخير شرك وي وليش تعال؟ تعال وليش قندرة؟ بسم الله. كان من يركض يخليني ادوخ. وشنو هذا؟ مقفول. بسم الله. ماكو شي مسدود. بسم الله. فتح. سده سده سده. بسم الله. شنو هذا؟ اسكت انت. شنو هذا؟ شلل نصفي ورم بالغدة، تشتت انفصام ذهني، قولون عصبي، التهاب الكبد، الربو مزمن، سكر، تصلب لويحي، ضغط. شنو؟ خذ خذ هي خذ، وقف، خذ خذ خذ. سماعات speaker. خذ. هاي شنو؟ اقرأ. شنو اسمها؟ فاطمة سالا. يا بربوك كانت دكتورة. طيب عوفنا. وهنا أنا قاعد تقصب بالعالم. الله حيو. هنا التخفيضات. كلية، قلب، رئة، كبد. تعال يا ولد، قلب هنا عندنا أعضاء للبيع. وأنا بالثلاجة حاطط لنا بربوك كل يوم من البداية. صار ساعة طب منه ما شفتها. لا تنسى تفتح هذا خط يد الكاميرات. خالة فاطمة. مرتاح ورا اللوحة أكيد تكلم وترى زوجها. غداك بالثلاجة. غداك بالثلاجة، يلا خلينا ناكل احنا. عوف رجله تعبان. افتح الثلاجة. شنو افتح؟ افتح اللوحة. ايش كاتبه شنو؟ لا تنسى تفتح الكاميرات، المفتاح وراء اللوحة. ماكو والله حصان. جنب ذيك الصورة مال ذيك الحجية. خالع وطلع على عجوز. الكاميرات. العب بسم الله. شنو هذا؟ بسم الله. نروح له لو ما نروح له؟ نروح له، خلنا ناخذ قسطا من الراحة. ولناخذ قسطا من الراحة. راح الحمد لله. ايه فتح. سيد سيد سيد. لا والله خالص. شنو تسوي؟ تعدين؟ استخدام. شنو ال password؟ 0000. enter. غلط. والله ايش طق؟ مفتاح. خذ. ماكو شنو؟ حلو. مفتاح غرفة دانا. حلو لقينا. شنو هذا؟ خلينا نشوف شنو شو يسوي. ايش فيك؟ شو ماكو؟ رمز السر ايش قد؟ ما كتبت هنا. شنو هذا؟ خلصت من دانا ورجعت المفتاح. دانا قتلتها ورجعت المفتاح. حلو. بسم الله. غرفة دانا هذه بدك لي خيرة بس بشي. غرفة دانا. بسم الله. شغل القلوب. ايوه به. شنو هذا؟ مفتاح. خذ. شنو هذا؟ جيبه. يوه جوال. جوال حسب عينك. يا رب في بطارية. اي والله. شنو هذا؟ مفتاح. ماكو شي. قد افتح رقم وش قد؟ اي بي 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 لو جدو. ما يبين هذا في الظلمة. ما يبين. احط صورة هيك هنا. حلو. ننطق أدلة. أنا على أبوك. هذا حجي. هلا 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 حيا الله الأدلة. كان ما يريد يقول لي تعرف لا تلح. لقيته ولك تعال. خالد ما لقيت دانا، بس كذا لقيت دم واشياء فوق السرير، ولقيت جوال بعد في الدرج. لقيت دم في غرفة دانا؟ يا الله ليكون جاء عليها الدور. شلون؟ شلون؟ لا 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 لا. ها شكو شكو. ان شاء الله يجيك لي كمين. تقولي لقيت جوال يمديك تدق على حد يجي يفزع. ترى علما لا خالتك ما يمديني، الجوال ما في شريحة. طيب اسمع، عندي فكرة. صور فيه الدم والاشياء اللي شفناها ذاك اليوم. حلو. عشان نقدر نبلغ عليها بعدين. تمام. واللي يرحم لي والديك انتبه لبطارية الجوال لا تخلص. تمام. اشياء خالة فاطمة هاي ما نريدها، ما ابي شيء، نوع هم ماكو شيء. نريد دم دم. هذا دم دم. هلا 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 حيا الله الأدلة. طيب تعال هاي ما شنو هنا. مكرر. هزة خلص شحن. ما شغلت اللايتات. صوت مي. هذا كان موزة يابسة. Wow، خلص راح يخلص. خرب ايش خلا فاطمة. بسم الله. هذا البهيمة نايم هنا. بسم الله. شباب طبعا لقيت الحل. الحل ما ادري شلون حلالة حلولة، بس هي ما خلاص فاطمة بعد ما تجي الا شو اسمه الا اسوي هذا اللغز يلا تجيني. ما ادري جالس اطلع لي. اقول لك ايش بيك؟ بيك دخلت خرب يوم. شنو شنو؟ اغلق الباب. اي شباب شو يقول؟ شو يقول؟ خله يقول ايش تريد ايش تريد؟ يقول اخضر ايش كم واحد؟ واحد واحد باللوحات. اقول قلت لكم من البداية، قلت لكم لوحات حلوة. عندنا الاخضر كم لون؟ 1 2 3 4. والازرق 1 2. والاحمر 1. يعني ايش قد؟ 4 2 2 2 4 1 2 3 4 1 2 4 2 3. وش طق؟ بسم الله. 4 2 3. أنت يا الله. هلا ليش خلاص فاطمة طلعي. طلعت طلعت طلعت. هذه أصوات خطوات خالة فاطمة. ليكون قامت من النوم. آه shit, here we go again. جتي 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 كعبة جتي. يما يما ارجع ارجع ادفر ادفر. بسم الله. الاحتياط لازم احتياط، الحيطة والحذر دائما. السيارة اكيد. بسم الله. وليش؟ هي خالد تسمعني؟ اسمعني ولك. عبد الله صورت أدلة بالجوال؟ ما صورت كثير. طيب الحق صور قبل ما تخلص بطارية الجوال. هاي صورتها okay. ما تفتحها. تجيبي بس تبكي. بسم الله. اقلع يبو. اشلع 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 اشلع. يما. بسم الله بسم الله. يقلعك. ترى وقعت لي من الدرجة صار افوت. تو شو تمشي ايش تركض؟ ناسي جي. شنو هاي؟ صارت عركة. بسم الله. ما هي؟ كلها مباراة ولد، كلها مباراة. هسه راح يا اقلعك تلحق وراي. تبي تبي بشي؟ قال لي قلبك قوي من حديد. ذيك ذيك ذيك. اركض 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 اركض. هاي غرفتي مو طلعت من هنا؟ اي طلعت من. هلو وصلي، شو عليه ما نصلين؟ حلو مفتوح الحوش حلو. شنو هذا؟ خذ. هلا هلا، لقيت مفتاح مكتبك بالحمام، اخذه. بسم الله. انا شنو هذا؟ ماكو شي، سده. طفي. والله عندها غرفة تروسها ريحة مال زبالة. افتح. Password شنو؟ من هون الناس عجرة ما تنفتح. حلو، بسم الله. قرأ عن الموبايل. ايه فتح فتح. شنو؟ العاب. من هذا الحجي؟ شنو هذا؟ ماجد احمد. بسم الله. امه هوشت لي. روح ابوك، روحي. اقرأ عقد بيع اعضاء العاب. اطق له صورة. حلو، طقيت له صورة. سبها. يا ساتر. يا ابو. بسم الله بسم الله بسم الله. باي. ركض. خرعتني الكعبة، خرعتني. بابا شو تمشي؟ متوج. طلعت، تقدر اطلع؟ اشلع اشلع اشلع. كل مال هذيك انا بالبداية قالت لي ما اقدر افتح، قلت مقفولة على ابليس. من فين طلعت ذي؟ بسم الله. شلون تركض؟ تسوي تقمز من كل عترات ما ادري وقعت. تفضل ما ادري. جت جت جت. بسم الله. وليد والكعبة عاد الشقة والله تخرع. والكعبة شفت وش سوت لي؟ سوت لي بار مني مزت ما سوت. تحطه بالغرفة علشان نشوف المهم. شلون نخلي الغرفة؟ ثاني شي استخدام. حلو، حطيته. ركز. غرفة العمليات. العمليات يا هي غرفة العمليات. هاي اللي قلنا بيها صايرة بيها تنزيلات. المكتبة بصفة. حلو. دانا لقيناها كاتلت حامطتها خلطتها. الأول الدور الأرضي. أوه الدور الأرضي يخوف. يمكن راح انزع السماعة والله تخوف صوت. لا شلون اسمعها هي راح تجي. صار ساعة هيك. عندنا الشارع باب ما يحوش. هاي الصالة هنا مال هذا الحجي أو صنديحة. حمام هذا اللي بيموزة. هاي شفناه. حلو. غرفة فاطمة طبيناها. المقلط مقلط من الملقاط طبيناها. طقينا صور هذول اللي صوتهم بعيصة. القبو ما طبينا. غرفة العمليات اعتقد الغرفة هاي صار بتنزيلات. المكتب ما طبينا له. غرفة كاميرا طبينا لها. امل ما طبينا لها. خالد ما طبينا له. عبد الله هي غرفتي. دانا طبينا لها. جتي جتي والله جتي هاي. تراك ابلشتني انت شو تسوي انت؟ نعلى روحك. شلون جتي هوشت لي، انا قلت راح تفتح الباب تخمط نكلب. هذه كلمات الله التامة من شر ما خلق. اجعل بين اللهم اجعل بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا. يغشينهم فهم لا يبصرون. بسم الله. لازم ننزل الطابق الارضي. ورك اخوي عامر. اجتي اجتي والله والله خبلتنا. بس غير تولي تنزل. بسم الله هنسوي تمارين حتى ما نخاف. 1 2 1 2 3 5 10 6. تعال تعال يا هلا خلي النار تاكل نص قرعيتك. جوي تولس تعاي. مو هاي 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 المكتب هذا. سد الباب سد الباب. فتحته. افتح القبو. يا بابا ما سويت لعبة روحي. افتح اليوتيوب. والله خاف تخوف. بس خاف اطلع تطلع لي بالقبو. تدرون بي ساعة قاعد اصور؟ الساعة 2 بالليل. بسم الله. من فين طلعت ذي؟ اشلع اشلع اشلع. اقلعك. اركض اركض اركض. لا حول. اركض. اركض. اقلعك. هذول قاعدة تخوفنا على يومها. اطلع. والله نقذني هذا البخاخ. هاي مال شو اسمه؟ هيم يشلع خشب. كان عنده فوق باب مسدودة. حلو باب مسدودة فوق. بس خلينا نشوف هاي بنت المصموط وين. ما شنو هاي؟ تا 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 تو تا تي تا تا. بالله. بسم الله. يا رب هلوسة يا رب هلوسة يا رب هلوسة. يا ساتر. بسم الله. شنو هاي؟ اقرأ. دور دور تكسر تكسر تكسر. طقيش حلو. دول دول تو ما ادري كام شنو. انا اروح بالطريق يا جتني معد اشوف شنو. بسم الله. شنو هذا؟ كاف. هسه اروح اصعد فوق، اريد اجيب تعال الباب. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. ما خرعني، خربه. جت جتي جتي، ايش؟ لا، وين اطول؟ هذا هاي وش ذا شي؟ تحسه ماخذه خاوة، صدق ماخذه خاوة. ذاك صوت بدأ يتقرب الكعبة. يمه، روح روح، دقوا جرس، روح. طلع طلع، اشلع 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 اشلع. لك اسكت. حلو حلو، سد الباب، سد الباب، سد الباب. اشلع اشلع، روح. هاي الباب، هاي الباب، افتح افتح افتح. اشلع، خرب. سد سد سد. قعدنا هنا فترة. صورتك صورة. شنو هذا؟ اضغط 2. ما ادري شنو هذا، بس يلا. شنو هذا؟ استخدم. في قطع ناقصة. بس وين اولي؟ والله ما ادري. شنو هذا؟ حراري. يبين شغلات اللي شو اسمه تحت الأشعة، ما أدري شنو هو، يمكن هو هذا بين الشغلات. خايفين تجيني الكعبة، صار أسهل شي شو أسوي؟ أنزل للحوش. من هنا أنا أسهل لي، مو؟ قاعد تنطر. ماكو شي هنا، ماكو شي، ماكو شي هنا. حلو. بس شو نروح؟ وين نروح؟ يا ساتر. على الموج ضربتني بالنعال. اركض. انا على امك، اركض اركض. من فين طلعت ذي؟ اركض اركض، الله يعني اركض. سد الباب، سد الباب. اختر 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 اختر. العين عالجت. الله ياخذك، الله ياخذك خالة قندرة، خالة قندرة مو خالة فاطمة. وديك بالسجن ماكو بالقندرة، يقتلوك يعدموش بالقندرة. والكعبة تحسها تركض وراك بالحقيقة مو باللعبة. شه يا الشيخ، من الخوف قمت اقول الشيء. بس احنا شو اخذنا؟ اخذنا هذا مال حراري اعتقد. اوقف هسه طلعت ما ادري وين، اشوف. 8. شلون عندنا احنا؟ دال ما ادري كاف. خلينا نشوف الموبايل وقف. دال دال، هذا نفس الرقم، نفس الرقم مرتين. حلو. دال دال كا تا، شنو هذا؟ تا تا يمكن. ايه حلو. سخافات ترجع لي. القضاء حيخلص شحن. ما بي، ماكو بعد. افتح. بسم الله. جتي جتي جتي. كاف كاف، والله ما ادري هسه وين القاهن الارقام. بس انا لقيت رقم بس هذا ما يريده. ما يريده هذا، مو نفس الارقام ذني اللي عندي. بي شطبات ما ايش بي هذا. ايش ذا؟ قول انا ابليس. شنو هاي؟ ادري شو ما اخذ ليش؟ هذا لون 3 3 حلو. هذا اللون يريد اي هذا يريده حلو. غرفة السعادة. بسم الله. جدي خرب لكلكم. 3. هسه دال دال الدال ايش قد طلعنا قبل شوية؟ طلعنا هذا 3. الدال ايش قد؟ دال وين اللي هو؟ والله ما ادري. هذا نفس الرقم لو يختلف والله ما ادري. اذا نفسه 3 يعني 3 3 حلو. هسه بس الدال، اريد الدال. لك صوتي ما ادري، نفسي صوتي. 9، لا ما 9. 3. هنا ماكو. إيه هذا شنو هذا؟ 7 حلو. 3 3 7 7 جيد، نفس الأرقام. افتح 3 3 7 7 انت حلو. افتح افتح. سي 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 سي. شنو هذا؟ لازم تقول لا تنسون like و subscribe. نزلت شارج حلو. هاي تفتح بثوث الحجية. والله عيب والله فاضي، عاد درع عمي تليفون ما عندي. حلو. هنا نسوي تنزيلات. اشوف شنو اقرأ السكريبت. اول ما يبدأ البث اترحب بالحاضرين، ادخل اسمك وعمرك وانك تحب خالة فاطمة، تلبس رأس الولد وتقعد تطقطق بالكورة. الكورة اذا طاحت راح تودع الملاعب بواحدة من الوراك. يو ستور. شنو هاي؟ استخدام. والله الله الله. شنو هذا؟ خذ افتح باب الشارع. اسكت اسكت. لك شنو دروب صار عندي؟ لك اسكت اسكت. والله طوبة سكتي. بعد طوبة بعد طوبة تتحرك. ايش مكتوب غرفة هنا؟ ايش عندها غرفة السعادة؟ غرفة السعادة. غرفة الولادة. بس هات الشاشة. لا تنسون ال like والاشتراك. باع خالة فاطمة قلت لكم، مو انا قلت لكم، انا ما قلت لكم كذب، هم قلت لكم سووا like واشتراك حبيبي. شنو هذا؟ حلو. شات استخدام. هلا يا خالة، من زمان عنك. انا خالتي من زمان عنك. متى giveaway كبد؟ من اليوم اقدع خالة. شنالك؟ وش فعلت هذه؟ من على بالخالة جتنا. بسم الله. هسه شنو؟ للباب، اشلع، حط رجلك، حضر هذا، حضر هذا. بسم الله وبالله وتالله ولا اله الا الله. ما تدرون شو تسوي؟ تفتح الباب وتوقف، اقلعك، تخنطك، تكله. بس روح من هنا، اصعد ابو رحب حباب، بس خلنا نروح عليك الله. والله ودي لا عليك العباس، خلنا نروح عليك الله. هسه هي وينها؟ اطلع. اركض ولك، راح تلحقني. بسم الله بسم الله بسم الله، اركض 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 اركض. افتح. الله حيو الله حيو. امشي امشي عادي، ما اريد ما اريد ما اريد امشي. قلت لكم شو هاي البربوق. لو اخليكم تسمعون صوت قلبي، ماكو دب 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 دبلو بزوني. طبعا شباب، وصلنا لنهاية اللعبة. كان تختيم يوقف قلبي. انت شو قاعد تاكل وتتظاهر؟ يمكن فزيت يمكن 10 مرات والكعبة دقيقة. هاي منا ماكو ايش قاعد العب، تيجي ترجف. لكن شايف انت تركض وتجيك يقنعك تخنطك بكلة. يمكن كلتين صلختني من 3 كلات. ختمناها اللعبة. خالة فاطمة غضب الله على راسها، خبلتني وما قلت لعبة تخوف، لعبة تخوف، تحس تركض وراك بالحقيقة مو باللعبة والله. بس انا قلبي خلوه شوفوا دب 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 بالزونة. المهم يا شباب، وصلنا لنهاية الحلقة. طبعا شكرا على المقطع الراح، والله شكرا شكرا كلش شكرا شباب، شكرا والله الحلقة راحت. طبعا دعم كان كلش اسطوري. ايش في؟ شو نجد؟ شو الرسميات هاي؟ خلنا نقعد عدل. بس يا شباب، وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسون اللايك والاشتراك. وكملناها لعبة فاطمة. فاطمة منو؟ خالة فاطمة. طبعا اللعبة كانت ترفع الضغط وترفع السكر، ترفع السكر وتصعد الفول. قلبلاتي واقف والله. لك ما كنت لعبة كنت خوف والله هنا والله. بس صراحة غير شكرا للمتطور، متطور شنو؟ مطور مال اللعبة والله صراحة نحب الشغلات، عربية، ألعاب عربية وهاي. عاشت ايدك والله، كفو رجال طحطوح هذا. بس يا شباب، وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسوا اللايك والاشتراك، و see you later. نجيكم فيديو جديد. صدق الفيديو الجاي شو تريدوا؟ ماينكرافت لو شو لعبة ماينكرافت لو لعبة محاكي؟ كتبوا لي بالتعليقات، تدللون. انا طبعا شفت المقطع الراح والكعبة ظلت متعجب والله. فتحت شنو؟ فرحت فرحة ويلي والله. من اشوف متابعين يجي مشتركين لك، اسوي refresh زادوا 5، refresh زادوا 2، refresh 10. وجد متابعين 600 و ايش قلت؟ 600 يمكن 80، هسه صاروا 743. لك شنو انتو؟ دخيل الكعبة شنو انت؟ انت شنو انت؟ لك شنو انت؟ انت شنو انت؟ شحم انت. بس يا شباب، وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسون لايك واشتراك بعد ارتفاع السكر. السلام عليكم. شنو هذا؟ تحدي؟ السلام عليكم. افتح الطريق يا ابني عشان ما بشوفش قدامي. انا المعلم وجاي اعلم على التخين، وممنوع صبي يتكلم في حضور المعلمين.